4 9 ثانية. أعطاهم ثلاثة، أعطاهم ثلاثة جملة. ثلاثة جملة. علوشة أعطاهم 36، الكباش زوز أعطاهم 11. قلت لك هذه خير في الميزان، هذه نقول لك في الميزان خير. 5.5. انا نقول رانا نبيع، رانا هذه نبيع. تباعت 38. بعد ب 38. هاي قلت لك كاتب وصوفها كانت اقوى من هذه. مش عاطينا هذيك. يا ودي قلنا لك خدة غير تهنى عنها، خدتها على صدر ام روت، هاي خدت صدر. مش عاطوها هذيك. هذاك تباع ب6، تباع ب6. قال لي دون 5 ما كاينش. 6، هذا باع ب6. أعطاهم 4.5 على بعضها. 4.5 على بعضها. حتى عنده صافي 100%. هذا أعطاه 9. وش عطاو منا؟ عطينا 9. الله يبارك. هات. بيع 8 اعطينا 9، اعطينا 8 كبش. اش عطانا كان؟ أعطاه 9، هذا 5. 9 9 9. هذا كبش في السوق، هذا أعطاه 9. هذا أعطاه 5. بالتالي هي كنت حوالي هذا أعطينا 9. أعطينا 9 ملايين. يا مسعود، يا مسعود. هيا نسمع لك بالكتاش نسمح فيها نبيع لك. أعطاه 7 غير 20. هذا. 7 غير 20 ثانية. 7 غير 20. ولا كشيران بسمح. أعطاه 57.5. الشيخ شحال عطوه؟ 57.5 ما الصبح الاول او يعاود فيه الراجل زعل ما فهمناش في الحطام. قال لك عطوه 57.5، السمه كده ما بعضها معاك من جديد. قال اعطينا لنا هذه هو الاول هو. الله صحيح. عطوها 5 هنا. عطوها 5 في الخير، 5 عطوها. عطوهم 5 جمال. علوشات عطاها 25 جملة، 25 جملة عطاها. بكر بشر تاكل في السوق ما؟ ب 25. ايه سميه؟ ها؟ هذه 400 تاع تقول البركسات واش عندك؟ 410 الله اعلم. قال لك عطوه 25 جملة. يقول لك الاخر قال لي خالد باع كعب. نعم نشوف سمولات من هو؟ خالد مسعود. ايه نعم باع كم 7. ناجي عطاهم 38. فراج عطاهم 38. هلا هذا 26. ها؟ شاري ب 26 ولا يعاود السوق. هذا اللي قد ولا منك؟ ها؟ لا هذه شراها واحد وقال لي بيعها. ها؟ شراها ب 26. شاتي ب 26. هذه شريها ب 900. يعني شوف هذه 900. 900. هلا أعطوه 900 ملايين ما بيناتهم. أعطوه 900 ملايين ما بيناتهم. أعطوهم 4400 الاثنين. 4400 صغار. نمشي رجع. أعطوه 44 ونص. اسمع 3. ها؟ سمعت. جيت من الدبداب. صرنا دورة سمحة وجينا. وش بيه؟ 21 و50. وش درت انت يا حلو؟ نسيت كلمة السر، فلاشات التليفون، ترد فيه، لا جاني لا خرج لي الفيسبوك، لا جاتني كلمة المرور. تواني نمشي بواحد أخر. وش درت؟ أمير في زمن. عطاه 21 ونص. وهذاك عطوه 3. هذاك 3 وهذا 21 ونص. علوشات عطاه 28. عطوه 8. صح واضح قد بعته وما ديش بعته صح ليه ب 23 وما ديش. مثل الجماعة ها بعته ب 23 وما اديش. عيط لو تفاهموا عمار. بعته له تو بعته له بدراهم وقد بعت للراجل ب 23 صافي زاد عندي 200000. هاي دراهم صافي دراهم هو تمشي دراهم منها ما تمشيش. هذا وين عبد الرزاق؟ هذا دراهم السيد، دراهم خويا بيتنا والله ماني معاه فيه. لا عندي مكسر حاجة على اللي باح لكم من حاجة وانتم نحو حاجة. 23 مكسر. يا ودي واش اللي باح لنا شارينا 24 ربي. بعت ب 23. حتى 23 مكسر. زوج جديان عطاه 1100. 1100 زوج جديان. جيرة شريت كبش ولا مازال؟ ها؟ 210 ملايين زوج. عطاهم 4.5 4.5 4.5 4.5 4.5 4.5. ثانية والله ما قلنا رخيصك متغشانا اكثر. حطها 46. لاباس وش حالك انت؟ خير. جاي تصور تدير ساعة الساعة تقول لها لا تريد صح ربي يبارك. بابا زميلين عطاهم. حكم كيف ولا خبط جدا. أعطاه 46. ثنية. ثنية. ثمينة. ايه هو 600. لا ايه أعطاه 600. هذا أعطاه 600. أعطاه 950. 950 الجديد.